سكر بوس سكر بوس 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 بوس. شنو بوس؟ بوس أجنبي هذا، انت فيكم انتم أجنبي. أجنبي حسبالي عربي يقول أبي البوس. قلت شنو بالبوس؟ هذا حمار باقي مخدرات. أبي اوه كمون. العب. الله يا عمار ما تلعب. افزعوني انا فوق البلكونة. تو عنده سلاح. فزعة. وش نسوي؟ العن الشيطان، الشيطان. المحظوظ يا يقدر ما يتكتك. حتى ويا تكتك. محظوظين كنت تلقى اسلحة. لا انا ما القى. اي بوكسي. اعطيتكم عين اقوم ما في. يا noob يا noob، كفو كفو. هذا بس خذ عليه دم واحد مشكلة. يا ابوك ابيك ابوك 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 ابوك. سكر بوس. واحد ثاني على اليمين، واحد ثاني على اليمين. ابوك ابيك ابوك. ابوك كله ذبح اربعة. صار squad. كل سكر بوس. لا ما انا ابوك ابوك ابوك. هيا ويا سوي.